هنايا راح نوري لكم واش عندي في هاد le box من les parfums اللي راح نديهم في جهازي ان شاء الله. شوفوا كاين les originaux، كاين premier choix. دوك نوري لكم. نبداو لكم ب les parfums originaux. شوفوا عندي هادي c'est في الغوج، هادي voilà. دوك نفتحها لكم كاش تجي لداخل. الغوج تاعها شابه على اللي جاية saumon. دوك نوريكم saumon تانيك. voilà شوفوا كاش تجي لداخل. وعندي saumon هاي ليك packaging تاعها شباب. voilà كيما هي برك جاية في ال saumon. voilà عندي My Burberry هايلة هذه البنات، ننصحكم تشروها، ريحتها هايلة، packaging تاعها تانيك شباب. راني بديت لكم في les originaux. هذه parfum original. voilà ريحتها هايلة، même ال packaging تاعها عجبني. شوفوا كيش جاية، تجي présentable كي تحطوها plateau miroir. كي نشري plateau miroir ان شاء الله نصور لكم نوري لكم كيش درتهم. عندي هذه تانيك Nomade، هذه تاني ريحتها شابه. voilà كاش تجي. عندي الاخرين هادو ما شريتهم box كامل، هادو je pense premier choix. كاين هادي Libre، شوفوا كاش تجي الداخل هكا، ويجي زعماتيك هذا تاعها هنا ولا هكا je sais pas ولا هكا، voilà هكا je pense هكذا. هادي عندي هذيك Black Opium، هادي تاني ريحتها شابه. هادو c'est des vaporisateurs، هادو ماني نوريهم لكم. Vaporisateurs، وهادوك c'est des parfums l'autre parfum. هادو تانيك c'est des autres parfums، بصح الاخرين originaux، هادو vaporisateurs. Voilà كاين Coco Chanel تانيك vaporisateur. الاولين اللي وريتهم لكم هما c'est des parfums، وهادو vaporisateurs. Voilà هادي تان شابه même في ال copie تاعها في ال vaporisateur ماشي في l'original، تان شابه. عندي اميره العرب، اميره العرب شميتها في l'original تاعها وشميتها هنايا، يعني ما كاش فرق بزاف. Voilà وهاي لك هادي la dernière Miss Dior vaporisateur. Voilà نشمها معاكم. ريحتها شابه، جاية فيها هكذا. Voilà هاملك les parfums اللي راح نديهم. وتاني كعمرت وراه من عند لي عمر les parfums، عمرت هديه تاع يارا بزاف هايلة يا البنات، ننصحكم بها، ريحتها هايلة وتقعد هايلة يا البنات. يارا اللي قدرت تشري ال parfum complet تشريه، ماهوش غالي بزاف، واللي حبت تعمر هذه عمرتها ب80,000، هايلة يا البنات ننصحكم بها، ريحتها sucrée بنينه هكا، هايلة. Voilà.